صرنا بخير بس تعافت النسوان، صرنا بخير بس تعافت النسوان، مو كلهن لكن 90%. قبل يرتاح كلش، هسه صارت وين؟ بل وتطيح فوق اللي يخطب بنيه، نص كيلو ذهب وهدوم مليونين، واول شرط تكون الغرفة تركيه. نص كيلو ذهب وهدوم مليونين، واول شرط تكون الغرفة تركيه، ولا قاعدة الصبح لا خبز بالتنور، الفرن موجود والصمون يومية. note three شرطها وتشرط التكنيك، وما تمنعها باكر تعلق اغنية. note three، note three شرطها وتشرط التكنيك، وما تمنعها باكر تعلق اغنية. الريوق ويا الغدا والعشاء بنص الليل، خو هاي الصلاة كل يوم مقضية. الريوق ويا الغدا والعشاء بنص الليل، خو هاي الصلاة كل يوم مقضية. وعلي لا أبالي تبيعك القمصان، ومن تكبر ترى تبيعك الخاشيه. وعلي لا أبالي تبيعك القمصان، ومن تكبر ترى تبيعك الخاشيه. قبل عون المرة، قبل عون المرة، قبل عون المرة وتدير اكبر بيت، هسه بعركه من تنكت الزوليه. مو ضد الزواج كمان نص الدين، ركز بالحكي وغربل. مو ضد الزواج كمان نص الدين، ركز بالحكي وافهم معانيه. اخذ لكن اختار البيت هم مديوس، ما تملكون جو غطار 600. اخذ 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 لكن اختار البيت هم مديوس، ما تملكون جو خطار 600. ولا تسأل حكيم قبالك مجربين، تبقى الياوك تقولوا له مخفية. اخذناه النوى وشنق النخل بالبيت، وفجرهن ذاك عندنا انقلب ظهرية. كل فراية كلهن والسمك مسقوف، وقبل كانت عليهن حسرة المية. كل فراية كلهن والسمك مسقوف، وقبل كانت عليهن حسرة المية. يحرقن الجدر ويغرقن بنسيان اذا طلعت مسلسل يوم هنديه. من طفل البيت اسمع مارو والسلطان، صار هواي ما سامع اللطميه. من طفل البيت اسمع مارو والسلطان، صار هواي ما سامع اللطميه. واذا تزعل العوبه ما ترد بالهون، اهلها تقول كان مطيك حورية. اذا تزعل العوبه ما ترد بالهون، اهلها تقول كان مطيك حورية. علا تنزعج لو صار عندها وليد، من اول يوم تبقى الشربه مميه. ودكتورتها تبني براسك القاطين، كل اسبوع يلا تعطيني كشفيه. ودكتورتها تبني براسك القاطين، كل اسبوع يلا تعطيني كشفيه. اكو بكومة ذهب يطوها ما تنهاب، واكو تنهاب من يطوها فصليه. واكو بكومة ذهب يطوها ما تنهاب، واكو تنهاب من يطوها فصليه. واكو بنت خير هي تعدل الرجال، جو عقال راسه تصير شفيه. واكو بنت خير هي تعدل الرجال، جو عقال راسه تصير شفيه. واكو بيهن مكدرة وما كتب قصيه، لو جبت لها كل نص ساعة قونيه. واكو بيهن مكدرة ما كتب قصيح، لو جبت لها كل نص ساعة قونيه. واكو بيهن واكو ما تشكي حال، بغرفه مال الطين لو تقضي الحياة بخبزه ومية. التوزيع الشبكي سمير الدبي.